نحب نعرف شكون اللي شجعك من الاول، شكون اللي اكتشف فيك الموهبه، مغروم من صغرتك؟ هي الحكاية بدات من عمري 9 سنين. انا غرامي الاول والاخير الراي، و surtout الراي sentimental، وعشقت برشا الشاب حسني والشاب نصر وهك الفنانين، هك العمالقة نتاع هك الجيل هذاك، فهمتني، الهواري بن شانات، محمد دامين، يعني les Algériens الصحاح نتاع les sentimentales. غرامي جاء عمري 9 سنين، اكتشفت في روحي نحب الموسيقى الراي برشا، فهمتني، نميل لك les instruments، l'orgue وكل ال batterie وكل الدنيا هذيك، فهمت. كنتش نفهم كلامهم، كنت نسمع juste الموسيقى، تعجبني برشا، نحبها برشا، اي لحظة فراغ نحب نسمع الموسيقى هذيك. مع الايام كبرت، وليت نفهم كلام حسني وكلام نصرو، كبر الغرام برشا. دخلت مع مجموعة دار الثقافة بوسالم، فهمتني، كان عندنا groupe مزيانه واحنا صغار ايامات lycée. مشيت مده معاهم ومن بعد عام 95؟ عام 95. وقت عمرك 26 سنه؟ لا لا، صغير. في عمر 26 سنة شنو صار؟ لا، 26 سنة انا نغني في الافراح، عندي groupe. Exactement، donc كي نحكيو على 95. 95 عمري presque في ال 15 16، حكاية كيما هكا يعني. Voilà، انا نقول 16، قلت 16. Donc وقتاش حسيت انك قادر تقدم لونك الخاص؟ خاطر هذا لون خاص بيك اللي ما نجمش معناتها اي فنان يقدمه، ولون نجمش مثلا نسمعوك في الطربي والشرقي في نفس الوقت في اللون هذا. ذاك علاش قلت لك لون. هذيك خصوصية بطبيعتها يعني، فهمتني، انا نميل برشا قلت لك النمط هذاك، فهمتني. اما هو حكمت فيه حكايه، انا كيف دخلت ال domaine خدمت قصبه، عملت حتى سي دي قصبه، بحكم كان معناها عرستنا في تونس معروف علينا نحبوا القصبة ونحبوا الطبلة ونحبوا، يعني دخلت في فرق شعبيه، تحية لهم الكل. و déjà انا تو نخدم في فرقه شعبيه، فهمتني، نخدم في مجموعة شاب منوبي تاع ابو سالم، فهمني، تحية ليه وللمجموعه. خاطر هذاك المفروض علينا في تونس، فهمتني، لكن au même temps نحاول في وسط السهريه اني نعمل حكاية يعني من الحكايات هذوما نتاع الراي sentimental نتاع يعني نحب نثبتها الحكاية ذيك، فهمتني. وفي 2001 كان اول البوم؟ كان اول البوم. اول البوم بعنوان الايام. بعنوان الايام. ما اللي لا تسمع ولا تحفظ، معناها مر مرور الكرام. مع انه الايام تكتبت في ظرفيه توجعني برشا. انا الايام كتبتها في فترة انا وقت اللي تسكرت الحلول، يعني تعرف مازلت عازب، وقت مشيت نخدم، خرجت نخدم في البحر، عندي صاحبي بحار، مشيت معاه للبحر، فهمتني، خدمت معناها يعني انسان يسترزق. حسيت بوجيعه، فهمتني، تكتبت في وسط البحر، صدقني تكتبت في البحر الايام، فهمتني، وتكتبت بوجيعه برشا، واصحابي اللي سمعوها يحبوها برشا، لكن ما كتبش لها ربي، وتسجلت 3 مرات، سجلت 3 مرات بثلاثة رتموات، ولكن ما كتبش لها ربي باش تخرج، فهمتني، مع ان الايام فيها كلمات مزيانه برشا وحساسه على الاخر، فهمتني. واضح، معناتها كان فما العراقيل هذه، وفي وقتها خلينا نقول في اوج نجاح فوزي بن قمره، سمير لوصيف، ما تنساش حاجه. معناتها هوني فما اسماء اللي فك الاضواء. ابرز حكاية باش نركز عليها انا، اللي الوقت هذاك ما تنجمش تفرض روحك في الراي في الوقت هذاك، والمزود هو الاول في تونس، طاغي في تونس، والراي شكون موجودين الوقت هذاك؟ يعني بخلاف الشاب حسني الله يرحمه، موجود نصر وكادير وناس يعني كبار عمالقه، فهمتني. يعني انا حتى كان نصب produit تاع راي ونهزها لشركه، كانت شركات زاد صعيبة شوي، تهزها لشركة يقول لك OK تو نسمعوها ونكلموك، يسمعوهم يكلموكش يعني. وقتها كنت تحس روحك في وسطهم منافس، تلميذ؟ نحس روحي لا تلميذ، لا لا، ديما تلامذة احنا، حتى التو تلميذ. واضح. حتى التو نتعلموا، الفن راهو بحر، حتى انسان ما يقول لك راني انا ال capo.